أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. दोबारा शुरू करो। القارئة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارئة. رئة. ما القارئة؟ وما أدراك ما القارئة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازين فما وأما من خفت فأما من خف وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي. نار حامية. जी दोबारा सुनाए। بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. القارعة. ما القارعة؟ القارعة القارعة القارعة. ما ع القارعة؟ القارعة القارعة. ما القارعة؟ القارعة القارعة. ما عين عين القارعة؟ القارعة. القارعة القارعة. ما ع القارعة. عين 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 साफ पढ़े القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون القارعة ما القارعة القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون كالفراش كال كالفراش را موटा كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. راضية راضية. راضية. يا راضية راضية. وأما من فهو وأم في عيشة راضية فهو في عيشة راضية. و ف و راضية راضية. وأما من خفت موازينه فهو في وأمه هاوية. وما أدراك ما هي. نار حامية. बाकी तो ठीक है लेकिन अल कारिया इसकी मजीद प्रैक्टिस करें। पढ़िए जरा। अल الق- कारिया
القارئة आह, آه आइन पढ़े, आइन, عين आइन, عين عبدتم عبدتم على الله على الله على الله على الله عه آه عه آه शाबाश। ये जो अभी आपने पढ़ा ना, ये ठीक पढ़ा, बस इससे पहले सही नहीं पढ़े। आह, آه नहीं ये भी ठीक नहीं पढ़ा, इससे पहले वाला ठीक पढ़ा था। आह, آه आह, آه आह, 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 आह। آه القارعة القارئة عه آه القارعة القارئة आह, آه आह नहीं ना बेटा, आह। آه القارعة القارئة القارعة القارئة القارعة القارئة ما القارعة ما القارئة آه آه ما القارعة ما القارئة وما أدراك ما القارعة وما وما أدراك ما القارعة شاباش. وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة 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 شاباش زبردست. القارعة القارعة شاباش. ما القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة शाबाश, बहुत अच्छा। القارعة القارعة ما القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث يوم يكون الناس كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش
المنفوش وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة را فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية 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 देखो बेटा राज़िया ज़ाद के बाद या है ज़ाद के बाद आइन नहीं है राज़िया नहीं पढ़ना राज़िया راضية आह नहीं नहीं या पढ़ना है राज़िया راضية या राज़िया राज़िया راضية शाबाश راضिया راضية فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية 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 وأما من خفت موازينه فأما من خفت موازينه فأمه هاوية فأمه هاوية فأمه هاوية فأمه هاوية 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 नहीं ना बेटा रादिया जैसे आखिर में यहाँ पर या और हा आ रहा है यह तो ऐसे ही हाविया यहाँ भी या और हा पढ़ना है माविया هاوية फअम्मुहु हाविया فأمه هاوية शाबाश हाविया هاوية फअम्मुहु हाविया فأمه هاوية وما أدراك ما هي وما أدراك ما هي نار حامية نار حامية शाबाश अब आप सुनाए जरा بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما शाबाश أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث रा रा को मोटा पढ़े كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش كالعهن كالعهن المنفوش كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية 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 وأما من خفت موازينه فهو في فأمه
हाविया वमा अदराका मा हिया नारुन हामिया